السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا بارتي 2 كوريكسيون دو كونكور دو لارسال 2021. بالنسبة للسؤال كي 5 غادي نولي نذكر بالسؤال كي 5. كي 5 قال لك اودي احسب ياك كالكولي لو برودوي. انا بانت لي تما قبيله بحال 2 ولكن باني واحد الطالب قال لك 3 دونك غادي نولي نعاودها. هو فعلا خوش سي ولكن غادي نوضحها. دونك هنايا لو برودوي كا ايغال 0 à 9 de quoi de la racine on a 3 multiplié par 2 à la puissance 4 de 5 est égal à combien? C'est exactement 3, c'est exactement 1 sur 3 c'est la racine troisième de le produit k est égal à 0 حتى ل 9 نتاع 5 à la puissance de 4 اللي كتولي لنا مباشرة بسيطة. هادي سي لا راسين تخوازيام برودوي ولينا لاصوم 5 لاصوم قلنا واش هي 1 ناقص 1 على 10 أس ماذا أس 2 أس 10 على 1 ناقص 1 على 2 طلع واحد 2 الفوق. كي غادي تطلع ديك 2 الفوق تولي لنا شحال؟ تولي لنا هي 2 عامل لماذا؟ ل 2 أس 10 ناقص 1 على 2 أس 10. لا تعطينا شحال؟ تعطينا مباشرة هي لا غاسين تخوازيام نتاع من هذه حسبناها قبيله هي 5 جوج 1023 على 1024 تعطيك في التالي شحال؟ هي لا غاسين تخوازيام نتاع 5 أس 1023 على 512. لا بون ريبونس ايسي كيما عطاوهم غادي نشوفو سي اكزاكتومون بحال داكشي اللي شكيت فيها هنايا. سي اكزاكتومون غادي يكون سي. بطبيعة الحال غادي يخرج هو السي وتكوشي عليها. دابا نمشيو للتتمة. لا كيسيون 11 كيسيون 11 La question 11, ils ont donné, la question 11, ils ont donné la fonction f de x définie par x au carré plus x au 3 multiplié par cosinus 1 sur x si x différent de 0 est égal à f' f de 0 est égal à 0. Donc est-ce que soit f' la dérivée d'ordre 1 de f à f' de 0 est égal à 1 ou bien 0 ou bien 2 ou bien n'est pas dérivable en 0. أول حاجة غادي نشتقو مباشرة بسيطة هادي f' دو x. المشتقة الأولى عندك 2 زيكس. المشتقة نتاع البرودوي في الأول 3 x au carré ملتيبلي بار كوسينوس 1 sur x زائد ولكن المشتقة نتاع الكوس سي اكزاكتومون سي موان سين مع ناقص تولي بلوس 1 sur x au carré مع x 3 تعطيك x اوكي سينوس 1 sur x من الموا مع الموا. دابا هادي لورسكو اكس طون لا فالور 0 هادي سي 0 هادي سي 0 علاش هادي بورني هادي طون فير 0 هادي بورني طون فير 0 اوتوماتيكمون اف بريم دو 0 ايت ايغال ا كومبيان سي اكزاكتومون 0. دونك 0 فين عطاوها لنا اف بريم دو 0 ايت ايغال 0 غادي تكوشي على ا على البي. دونك بي هي اللي غادي نكوشيو عليها اوتوماتيكمون هنايا على البي. نمشيو لا كاستيون 12. لا كاستيون 12 تاعنو بلا كاستيون 11. D'abord, la question 12. غادي نشوفو اسكو لا فونكسيون الي دو فوا ديريفابل. دابا غادي نجي هادي ونديرو المشتقة الثانية. دونك اف سكوند شحال كتساوي؟ اف سكوند دو اكس مباشرة من هادي كتعطيك هنا 2 زائد 6 اكس في كوسينيس 1 على اكس. المشتقة نتاع الكوس هي موان سين يعني غادي يكون واحد الموا مع ناقص 1 على اكس وكاري طير تلقالك ناقص 3 اوكي سينوس 1 sur x. اوكي نزيد نشتق هادي كتشتق هادي تعطيك بلس سينوس تولي لك 2 والمشتقة نتاع هادي تولي لك هي ناقص مع الاخر تولي لك ناقص 1 على x كوسينوس 1 sur x. هادي نضمي با د ليميت وهادي نضمي با د ليميت. اوكي هادي نضمي با د ليميت وهادي نضمي با د ليميت. دونك اف بريم دو 0 نيكزيست با لورسكو x طون فير 0 لان هادي نضمي با د ليميت يعني شي حاجة لانفيني. دو ميم هادي اوكي دونك نضمي با د ليميت. دونك ايسي اوتوماتيكمون اف سكوند دو 0 نيكزيست با. دونك هنايا واش عطاونا غنشوفو هنايا
Donc f n'est pas deux fois dérivable en 0. Donc f n'est pas dérivable deux fois en 0. Donc on va cocher à l'aide d. Donc automatiquement f n'est pas deux fois dérivable en 0. غادي ندير لكم شي فيديو ان شاء الله فوقاش كتكون لا فونكسيون لماذا cosinus ou sinus n'avait pas de limite lorsque 1 tend vers l'infini. Donc on passe directement à la question 13. Donc ici c'est la question 13. C'est quoi la question 13 ici? L'aire de la région délimitée par la courbe d'équation y est égale à cosinus ln de x et les droites d'équation x est égal à exponentielle pi sur 2 et x est égal à exponentielle p est égal à. Donc on va calculer l'intégrale de exponentielle pi sur 2 exponentielle pi de la valeur absolue latin clair de ln de quoi? De cosinus ln de x de x. Donc pour cela on va faire un changement de variable. Je n'ai le signe de cosinus. Donc là on va faire, on pose t est égal à ln de x. Si x prend la valeur exponentielle pi sur 2, on attaque pi sur 2. Si x prend la valeur exponentielle p, on attaque pi. Et là, c'est quoi? C'est la valeur absolue de cosinus t. C'est quoi dt? C'est exactement c'est dx sur x. Ou x chez ou exponentielle t. Donc automatiquement on a exponentielle t dt ou exponentielle t dt. Donc l'intervalle pi sur 2 pi qui est le cosinus, on a le cosinus, donc le pi sur 2 c'est le pi, alors négatif, il y a un 0, donc il est négatif, donc automatiquement c'est moins. C'est moins cette intégrale, c'est moins l'intégrale pi sur 2 c'est le pi, c'est exponentielle t, il est positif, il y a cosinus t dt. D'abord, l'intégration c'est une intégration par partie deux fois. Donc, on va dire une intégration par partie deux fois. Or, نحسبوا غير هذاك في الثاني نضربو في موان بي سير 2 بي اكسبونونسيال تي كوسينوس تي دي تي غادي نحطو اي بريم دو تي تيغال اكسبونونسيال تي و في de t, c'est exactement cosinus t. Donc automatiquement, it est égal à l'exponentielle, ou v' de t, c'est exactement c'est moins sinus de t. Donc automatiquement, هذه شحال تعطيك؟ تعطيك هي هذه في هذه يعني exponentielle t فاش cosinus t, les bornes entre pi sur 2 et pi, moins cette quantité-là, tu veux plus l'intégrale de pi sur 2, pi de exponentielle t sinus t dt. نحسبوا هذه تعطيك شحال pi تعطيك moins 1 تخليك الأخرى 0 تعطيك c'est exactement c'est moins exponentielle pi. Ok. Plus هاد l'intégrale هذا plus هاد la quantité يعني هذه غادي نشطب عليها يعطيك moins exponentielle بي بليس هاد الشيء هذا غادي نحسبوه نخليو موا اكسبونونسيال بي. هاد الشيء غادي نحسبوه هذا ميم او ميم دونك غادي نحطو اي بريم هي الاكسبونونسيال. دابا هنا نحطو سينوس. دابا هادي تبقى هادي اي دو تي والاخرى شحال تولي لك؟ تولي لك الكوسينوس. دابا شحال تولي لك؟ تولي لك هي هادي ياك في هادي يعني بليس اكسبونونسيال تي سينوس تي لي بورن entre pi sur 2 et pi moins l'intégrale de quoi? هذه في هذه يعني l'intégrale de pi sur 2 حتى ل pi نتاع exponentielle t في cosinus t dt. يعني ولينا لهادي كتلاحظ معايا ولينا لهادي. دونك هادي غادي نحسبوها في pi sur 2 تعطيك شحال exponentielle هنا في بي تعطيك 0 والاخرى تعطيك موان في الاخر تعطيك موان اكسبونونسيال بي. دونك غادي نولي نديرها. دونك اوتوماتيكمون هادي شحال تولي لنا؟ غادي نمسح هاد الجزء هذا باش تبان مزيان. هاد الجزء هذا باش تبان لكم مزيان. دونك هادي كتساوي إيتيغال هنايا هادي كي غادي نحسبها تعطيك موان اكسبونونسيال بي. اوكي
هادي زيرو، هادي موان تعطيك موان اكسبونونسيال بي سور دو، متفقين معايا لأن سينوس بي سور دو هو واحد، موان هادشي هذا موان لانتيغرال دو بي سور دو ا بي اكسبونونسيال تي كوسينوس تي دي تي. اش غادي ندير؟ مسح هاد الجزء هذا، هادي غادي نجيبها للطرف الآخر سو كي ايكيفالون كو دو لانتيغرال دو بي سور دو ا بي نتاع اكسبونونسيال تي كوسينوس تي كيساوي شحال؟ هو موان فاكتور دو اكسبونونسيال بي بلس اكسبونونسيال بي سور دو. اوكي دابا غادي نقسم على جوج، نقسمو على جوج، ولكن حنا واش كانت عندنا هو موان هادشي، يعني خصني سو كي ايكيفالون نضرب هنا في موان ونضرب هنا في موان تولي لي بلس. دونك في التالي النتيجه تخرج لك اكسبونونسيال بي بلس اكسبونونسيال بي سور دو سور دو. دونك غادي نشوفو البون ريبونس ايسي، غادي نشوفوه بلاتي علينا، شوفوا هنايا سي اكزاكتومون كوا سي ا. دونك هنا غادي تخرج لا بون ريبونس هو ال ا. ابري اون باس ا لا كيستيون 14. لا كيستيون 14، واش كيقول لا كيستيون 14؟ لا كيستيون 14 دونك لا كيستيون 14 دي قال لك سوا اف ديفيني دو 0 R continue tel que f de x différent de moins 1, f de x fois f de alpha moins x est égal à 1. Calculer l'intégrale. D'abord, on va calculer l'intégrale de 0 à alpha 1 sur 1 plus f de x dx. Ou عندك f de x fois f de alpha moins x est égal à 1. À deux moins conditions. f de x différent de moins 1. Parce qu'on bien défini. D'abord, on va faire un changement de variable. On pose t, c'est exactement quoi? C'est on pose x, c'est exactement c'est alpha moins t. Yek? Vous savez où est l'intégrale? Si x prend la valeur, automatiquement on a équivalent que t il y a alpha moins x. Il a qu'un x prend la valeur 0, t prend la valeur alpha. Donc c'est l'intégrale de alpha à 0, de quoi? De 1 sur 1 plus f de alpha moins t. Ok. D'abord, واش هي d de t هي moins d de x. automatiquement moins d de t هي d de x. دونك هنايا غادي يكون عندنا ان سين موان، يكون عندك هنايا وهنا يكون d de t. دابا اوتوماتيكمون هنا غادي تقلب تولي لك هي لانتيغرال دو 0 الفا f de alpha moins t. شحال هي f de alpha moins t؟ سي اكزاكتومون 1 sur، لان هذا البرودوي تاعهم يساوي 1 واش يعطيك 1 f de alpha moins x كتساوي 1 على f de x. دابا غادي نعوضوا هذه بواحد على، دونك 1 على 1 زائد 1 على f de t دي تي تقلب الفوق تعطيك مباشرة إيتيغال لانتيغرال دو 0 ألفا f de t على f de t زائد 1. غنزيد هنا 1 ونقص 1 يعني ونقص لانتيغرال دو 0 ألفا 1 sur 1 plus f de t dt. دابا هادي شحال هي تعطيك الفا اوتوماتيكمون جو بو افاسي سا. اوتوماتيكمون واش يعطيك 2 لانتيغرال دو 0 الفا ياك، لان هذا بحال الاخر 1 sur 1 plus f de t dt كيساوي لك هو لانتيغرال يعني يعطيك الفا، لان هذا يعطيك 1 اوتوماتيكمون هاد لانتيغرال de 1 sur 1 plus f de t dt كيساوي الفا على جوج. اوكي غادي نشوفو الفا على جوج فين جات. الفا على جوج فين جات نشوفو هي ال a. حبس لكم هادو غير في ال a. دونك اوتوماتيكمون في ال a. نمشيو لا كيستيون 15. La question 15 ici, je peux effacer ça. La question 15, عطاوكم la fonction f de x est égale à exponentielle moins x sinus x. قال لك اودي calculer la dérivée quatrième de f. دابا كي غادي نديرو كاين دوز ابروش. كاين لابروش اللي غادي يخدمها ديريكتومون بلا فورميل دو ليبنيز ديجا حطيتها في واحد الفيديو حتى هذه مزيانه، ولكن غادي تخربطك شويه لان في ان قوه الحساب نتاع الكومبينيزون ولا تحسبها ديريكتومون. انا بالنسبه لي حسبها ديريكتومون. علاش؟ لان الوقت نتابعك الوقت كون ما تابعكش الوقت تبدا تفنن. دابا اوتوماتيكمون اف بريم دو اكس هذا سي ان برودوي
المشتقه نتاع هادي شحال؟ موان اكسبونونسيال موان اكس سينوس اكس اوكي بلس اكسبونونسيال موان اكس افيك المشتقه نتاع السين هي الكوس. نولي نشتق ندير المشتقه الثانيه اف دو بريم دو اكس هي المشتقه نتاع هادي المشتقه نتاع الجداء موان افيك الموان تعطيك اكسبونونسيال موان اكس سينوس اكس، ولا عاود تعطيك موان اكسبونونسيال موان اكس المشتقه نتاع السينوس هي الكوسينوس. نولي نشتق هادي تعطيك موان مع الاخر تعطيك موان دو ديريكتومون نديرو هنا موان دو، والمشتقه نتاع الكوسينوس هي موان سين يعني تعطيك موان اكسبونونسيال موان اكس اوكي سينوس اكس. دابا شحال تعطينا؟ هادي مع هادي مشات نحيدها غير هنايا يبقى لي شحال؟ موان دو، تبقى لي موان دو اكسبونونسيال موان اكس كوس اكس. ما درنا والو. نمشي للمشتقه الثالثه f troisième de x. C'est exactement c'est moins 2 avec le moins c'est plus exponentielle moins x cosinus x. المشتقه c'est avec le cosinus شحال هي؟ حتى هي moins sinus donc avec الاخر تعطيك plus 2 exponentielle moins x sinus x. دابا نمشيو للمشتقه الرابعه. المشتقه الرابعه واش هي المشتقه الرابعه دابا؟ f quatrième de x هي المشتقه نتاع هادي. المشتقه نتاع هادي كاين في الاول موان 2 اكسبونونسيال موان اكس كوس اكس، عاود المشتقه نتاع الكوس كاين واحد موان يعني تعطيكم موان 2 اكسبونونسيال موان اكس سينوس اكس. ولكن واش كتلاحظ هادي؟ كتلاحظ بلي ان هادي هي اف دو اكس، ياك كتلاحظ هادي هي اف دو اكس. دابا غادي نستعنوا بهادي يعني il suffit de multiplier par 2 دونك هاديك غادي تملتيبلي par 2 تعطيك موان 2 exponentielle moins x sinus x ok plus هادي ياك plus غنكتبها هنا plus 2 exponentielle moins x cos x اوكي. شوف معايا لاحظ معايا ان هادي غادي نكتبها بلون اخر ولا ما عنديش الالوان هنايا، ان هادي غتمشي لنا مع هادي ياك هادي تمشي مع هادي للزيرو. واش يبقى لك؟ يبقى لك ناقص 4 اكسبونونسيال موان اكس دونك هادي غادي نكتبها الفوق دونك هادي لا ديريفي كاتريام شحال تعطينا؟ سي اكزاكتومون سي موان 4 ملتيبليي بار اكسبونونسيال موان اكس سينوس اكس اللي كتعطيك موان 4 اف دو اكس. دونك اوتوماتيكمون لا بون ريبونس ايسي غادي نشوفو لا بون ريبونس ايسي. La bonne réponse ici, c'est exactement quoi? C'est B. Donc, هنا غتكوشي على البي. اوكي. دابا غتلاحظ معايا بلي انني ما غاديش نمسح الطروه لان غادي نحتاجها. خصكم تقراو لي كاستيون مزيان صاحبي. فهمت؟ الطروه غتحتاجها فاش؟ في لانتيغرال. غادي نخليها وغادي تشوف علاش. دابا غادي نمسح هاد الشيء هذا. ياك. نبغي يصيدوكم هو فهمت ولا لا؟ انا غادي تعرف علاش بنادم خصو يكون شويه دماغ. هنايا قال لك كالكولي لانتيغرال من 0 ل بي اف دو اكس. دابا خصنا نكالكوليوها. حنا غادي نشوفو هنايا هذا لا كاستيون 16. حنا خصنا نكالكوليو لانتيغرال دو 0 ا كوا ا بي اف دو اكس دو اكس. هادي شحال كتساوي؟ كتساوي لك هي ناقص 1 على 4 نخرجها على برا لانتيغرال من 0 ل بي لا ديريفي كاتريام دو تاع اكس دي اكس. واش هي البريميتيف نتاع هادي؟ هي لا ديريفي تروازيام هي هادي. دونك تعطيك شحال غادي نكتبها تحتها؟ ناقص 1 على 4 لي بار لا ديريفي تروازيام دو اكس لي بار اونتر 0 و بي. دابا غادي نكالكيليو في البي. في البي غادي نحطو هادي في البي ونحسبو هادي. الا حوضنا بالبي تعطيك شحال؟ هنا موانزا نحطها نحسبها هنايا موانزا يعني موان 2 اكسبونونسيال موان بي ياك. هادي زيرو كتعوض بالزيرو واش تعطيك؟ هادي تمشي ديما للزيرو غتبقى لك هادي ياك موان 2 ياك موان 2 هي زيرو هنايا زيرو هنا واحد هنا واحد هنا موان 2 تبقى لنا هادي تقسم على ناقص 4. كي تقسم على ناقص 4 شحال تعطيك؟ على ناقص 4. دابا ساليت بها نمسحها ياك. فهمتوني ولا لا؟ ساليت بها نمسحها دابا شحال تعطيني؟ تعطيني سي اكزاكتومون سي
موان دو تخرج على برا يبقى لك 1 على 2 اكسبونونسيال ناقص بي زائد 1. شوفوا فين راه اكسبونونسيال زائد 1 على 2. اذا خرجت شحال؟ كاين الريزولطا سي اكزاكتومون سي لو ريزولطا بي. اوكي دابا نمشيو لا كيستيون كيو 17. دابا كيو 17 دابا نمشيو لكيو 17. كيو 17 هنايا كيو 17 واش قال لك اصاحبي؟ قال لك هنا سوا لا سوليسيون دو ليكواسيون كذا ليكواسيون ديفيني بار زاد فوا زاد بار بلس 4 اي زاد اوكي est égal moins 3 plus 4 i. دابا قال لك اخويا كالكولي الريال دو اي. هنايا واش الريال دو اي كذا كذا، حنا غادي نحطو اي، غادي نحطو اي شحال كيساوي اي هو الريال دو اي ونكتبو ا بلس اي بي تيل كو ا بي ابارتيان ا ار سون ديريير ونحسب هادي. دونك هادي في هادي شحال تعطيك؟ زاد في الزاد بار، زاد في الزاد بار تعطيك شحال؟ تعطيك ا او كاري بلس بي او كاري بلس 4 i a moins 4 b ok est égal à moins 3 plus 4 i ce qui est équivalent. Donc هادو كيتلاقاو فاس فاس لا بارتي ريال est égal à la partie réelle ولا بارتي ايماجينير est égal à la partie imaginaire. اوتوماتيكمون هنا واش غيعطيك؟ لا بارتي ريال واش هي هادي مع هادي. دونك a au carré plus b au carré moins 4 b شحال كتساوي لك؟ كتساوي لك ناقص 3 و a يساوي لك 1. اوتوماتيكمون الى عوضنا الأ بالواحد شحال يعطيك بي؟ اوتوماتيكمون هنا مباشرة أ يساوي 1 و بي يساوي لنا شحال؟ 1. نجيبو الطرف الآخر ناقص 4 متطابقة هامة هادي. إذا هادي نولي نعوضها 1 هنايا 4 تعطيك هنا شحال؟ بي أو كاري بي موان 2 أو كاري كتساوي 0. دونك اوتوماتيكمون بي كتساوي 2. اوتوماتيكمون ا كيساوي 1 و بي كيساوي 2. اوتوماتيكمون لا بارتي ريال كتساوي 1 و لا بارتي ريال كتساوي 2. واش تعطيك؟ تعطيك سي اكزاكتومون كوا. غنشوفو هنايا لا بون ريبونس. عطاو هادشي ساهل في الكومبلكس لا. دونك هنايا اوتوماتيكمون غادي نمسح هادشي هذا. لا بارتي ريال دو اي هي ا فوا لا بارتي ايماجينير دو اي هي البي اللي كتساوي البي. يعني كتلاحظ ان ا فوا بي كيساوي 2. اوتوماتيكمون غادي تحط لو تكوشيلو سي اكزاكتومون ا. خاصك تكون تلاحظ. دونك اوتوماتيكمون اون باس ا لا كاستيون 18 sur 7. لا كاستيون 18. لا كاستيون 18 واش كيقول لك لا كاستيون 18 سوا زاد ا زاد دو لي سوليسيون دو ليكواسيون ا فاريابل كومبلكس. اوتوماتيكمون هنايا غادي نحطو ميم شوز زاد ايت ايغال ا بلس اي بي. ترد على الشكل الجبري مباشرة. تعطيك مباشرة ا او كاري ناقص بي او كاري زائد 2 ا بي فوا اي ياك. الاخرى موان 2 ا موان 2 اي بي ولكن تولي لك بليس هنايا لان بار اوكي بليس 3 ايت ايغال 0. دونك اوتوماتيكمون لا بارتي ريال ايت ايغال 0 لا بارتي ايماجينير ايت ايغال 0. دونك لا بارتي ريال غادي نمشيو فيها شنو هي سو كي ايكيفالون ا او كاري موان بي او كاري موان 2 ا بلس 3 كتساوي 0 اي كوا هادي مع هادي. دونك اوتوماتيكمون ا 2 كتبها بلاتي عليا باش ما نزربوش على البشر. دونك ما نزربوش شويه. دونك اوتوماتيكمون هادي شحال تعطيك؟ تعطيك هنايا غادي نعملو بجوج تمشي لان تقسم على جوج مع الصفر تمشي. تعمل عاود بالبي فاكتور دو ا بلس 1 ايكال 0. والاخرى تعطيك هادي ا او كاري موان بي او كاري موان 2 ا بلس 3 ايكال 0. دونك اوتوماتيكمون هنا كاين جوج حالات. الا كان بي يساوي صفر ياك الا كان بي يساوي صفر نعوضو هنا بالزيرو. تعطيك ا او كاري ناقص جوج ا زائد 3. تحسب له الدلتا. الدلتا يعطيك 4 ناقص 12 تعطيك ناقص 8 اصغر من الصفر و ا غيال. ما يمكنش هذه لا تقبل حلول. الا كان بي يساوي الصفر سي بي ايكال 0 هذه لا دوي با سوليسيون دون ار يعني ما كاينش ا. دابا بقات لنا الحاله ا يساوي ناقص 1 نعوضو ا بناقص 1 ونشوفو بشحال يعطينا. الا عوضنا ا بناقص 1 ياك نعوضو ا بناقص 1 دونك تعطينا ا ناقص 1
بي شحال يعطيك؟ هنايا ناقص بي او كاري، هذا ناقص واحد يعطيك جوج، ها خمسة ناقص واحد ها ستة، بي او كاري تساوي ستة. دونك بي كتساوي اكزاكتومون بليس او موان جي داير ستة. دونك اوتوماتيكمون غادي نحسبو زاد ان وزاد دو شحال تعطينا مباشرة. زاد ان مثلا كيساوي هو ناقص واحد زائد اي جي داير ستة، وزاد جوج كيساوي هو ناقص واحد ناقص اي جي داير ستة. إذا واش غادي ندير هنايا؟ غادي ندير نحسب زاد ان على زاد دو شحال كيساوي. كيساوي هي بغيت انا لابارتي ريال تاع هذا، دونك بعدا نشوف زاد ان سور زاد دو هي ناقص واحد زائد هادي، غادي نضرب هنا في الكونجيغي. كي غادي تضرب في الكونجيغي يعني غتعطيك ناقص واحد زائد اي جي داير ستة او كاري، هذا هو الكونجيغي نتاع الاخر. كيضرب هذا في سميتو يعطيك لو موديل سي لو موديل او كاري، يعني يعطيك سبعة. اوكي يبقى لي هذا نحسبه شحال يعطيني، يعني يعطيني ناقص، يعني يعطيني واحد اوكي ناقص ستة اوكي زائد ناقص اي ناقص جوج اي جي داير ستة على سبعة. دونك يعطيك ناقص خمسة على سبعة، هذه هي لابارتي ريال، ناقص جوج على سبعة اي جي داير ستة. دونك واش هي لابارتي ريال؟ لابارتي ريال هي هذه اوتوماتيكمون. لابارتي ريال سي اكزاكتومون ريال دو زاد ان سور زاد دو كيساوي هو الا قلبتهم حتى هي تعطيك نفس النتيجه، كتساوي ناقص 5 على 7. ربما يسولني شي واحد الا قلبتهم وكذا تعطيك نفس النتيجه صح. لا كونجي. دونك صاي نمشيو للسؤال 19. السؤال 19 لا كيسيون 19. لا كيسيون 19 واش كيقول هنايا نشوفوه. لا كيسيون 19 قالك سوا تيتا ريال non nul et z de nombre complexe tel que z est égal. عطاوك زاد هنايا نومبر كومبلكس باسلين بزاف هاد النومبر كومبلكس. كوس او كاري تيتا بلس اي سينيس تيتا كوس تيتا. دابا كي غادي دير؟ غادي تلاحظ بلي ان تقد تعمل بالكوس تعمل بالكوس. يبان لك هنايا كوسينيس تيتا بلس اي سينيس تيتا سي اكسبونونسيال اي تيتا، غادي تعملها دير هنايا على بيسونس 3 ولا دير 1 سور اللي بغيت نتايا. دونك اوتوماتيكمون نحسب على بيسونس 3 هادشي اللي بان لي كوس على بيسونس 3 تيتا بحال اكسبونونسيال اي 3 تيتا. دابا ساهله غتقلبها تعطيك شحال 1 سور زاد على بيسونس 3 اللي كتساوي لك زاد على بيسونس موان 3 اللي كتساوي لك 1 على كوسينوس 3 تيتا ملتيبليي بار هنا كيتقلبها تولي لك شحال اكسبونونسيال موان 3 تيتا فوا لان تهبط لتحت وتطلع بالموا. دونك اوتوماتيكمون واش هما بغاو؟ قال لك هنايا لابارتي ريال، هنا بغينا لابارتي ريال. دونك هادي شحال كتساوي لك؟ هي كوسينوس 3 تيتا اوكي سور كوسينوس على بليسونس 3 تيتا موان اي سينوس 3 تيتا على كوس على بليسونس 3 تيتا. دونك اوتوماتيكمون لابارتي ريال هي كوسينوس 3 تيتا على كوسينوس على بليسونس 3. دونك هنايا la partie réelle de z à la puissance moins 3, c'est exactement le 1 sur z à la puissance 3, c'est exactement quoi? C'est cosinus 3 θ على cos à la puissance 3 θ. نشوفوا فين بغاوها فين نحطوها هما، نحطوها في السي. دونك لا بون ريبونس ici c'est C. دابا نمشيو ل 20. la question 20 bien entendu هذا ربما تكون خدمتو في بريباراسيون للباك. دابا غادي نمشيو حنايا قال لك هنايا لو نومبر ايغال دونك كوسينوس 5 تيتا هذا كي 20 كوسينوس سي اكسبونونسيال اي تيتا على بويسونس 5 سي اكسبونونسيال سي سا. دونك سي اكزاكتومون سي لو ريال سمحوا لي هنايا سي لو ريال دو exponentielle i θ à la puissance 5 le binôme de Newton. غادي نحسبوا بعدا exponentielle i θ à la puissance 5 c'est exactement quoi? C'est sigma de k est égal à 0 jusqu'à 5 combinaison de k من 5 نتاع cosinus θ à la puissance k مضروبة في i à la puissance 5 ناقص k في sinus θ à la puissance n moins k. 5 هنايا هي 5. دونك اوتوماتيكمون هنايا واش غادي تلاحظ؟ غادي نحطو مباشرة سي لو ريال دو سا سي لو ريال دو سا. لان علاش؟ باش نقضي على لان راك مزروب بالوقت.
بور واحد، الى واحد درنا هنايا واحد واش تعطيك؟ تعطيك هنا زيرو، اللي درنا زيرو تعطيك اي لا بيسونس 5، و اي لا بيسونس 5 غادي يبقى لك شحال؟ غيبقى لك الاي، دونك ما داخلش في الريال غتحيدو. بور واحد تعطيك لا بيسونس 4، لا بيسونس 4 تعطيك واحد، يعني تبقى لك شحال؟ كومبينيزون د واحد من 5 اللي مباشرة هي 5 كوسينوس د واحد لا بيسونس واحد هي كوسينوس تيتا، تكتبها مضروبة فاش؟ هادي تعطيك واحد، هادي تبقى لك شحال؟ سينوس لا بيسونس 4 تيتا. جوج نشوفو هنايا غتشوف غير في الاي، جوج 5 ناقص جوج تعطيك اي لا بيسونس 3، يعني تعطيك موان اي، ما داخلاش مع الريال لان في الايماجينير تمشي. نمشيو لثلاثة، الثلاثة داخلة ولا لا؟ داخلة، لان كي دير 3 هنايا 5 ناقص 3 جوج تعطيك موان، دونك غادي نخرج واحد الموان تعطيك هنايا سي 3 من 5 اللي غادي نحسبها هنايا كوس على بيسونس 3 تيتا، هنايا سينيس او كاري تيتا. الربعة ما داخلاش لان تعطيك اي، الخمسة داخلة تعطيك هنايا لا بيسونس 0 سي 1، غادي تعطيك لا بيسونس 0 سي 1 لان 5 تبقى لك شحال؟ هنايا 5 من 5 واحد، تبقى لك كوس لا بيسونس 5 تيتا. دونك في التالي غادي ندير حسابي وتعطيني شحال؟ شوف لي فاصيصة قالت لي غير الكومبينيزون 3 من 5، 3 من 5 5 عاملي على هي شحال؟ على 3 عاملين مضروب في 2 عاملي، دونك هنايا تبقى لك 5 في 4 على 2 اللي تعطيك 10 اوتوماتيكمون. شحال تعطيك؟ تعطيك هي كوس 5 تيتا ياك ناقص 10 مضروب في كوس 3 تيتا سينيس او كاري تيتا ياك زائد 5 في كوس تيتا اوكي سينيس على بيسونس 4 تيتا. شوفوا النتيجة اللي عطاوها لنا وشكون هي الصحيحة. هذا عبارة عن السؤال الأخير. إذا هنايا كوسينيس 5 تيتا بيسونس 3 او كاري بلوس، حنا مباشرة هنا في لا ريبونس اكزاكتومون دي. دونك بون كوراج وبالتوفيق للجميع، ونتمناو النجاح لجميع الطلبة والطالبات، وبالتوفيق كذلك وحظوظ إن شاء الله في مباراة لانسال.